وصلت بيا نرقد حتى 5 تاع الصباح. قلت هيثم stop، انا لازم عبالكم واش خاصني ننظم وقت النوم تاعي، خاصني un régulateur de sommeil، منظم النوم. واش درت؟ اتجهت لحمر العين عند pharmacie. حقيقة نوجه له تحيه، ونوجه كامل les pharmacies الموجودين في احمر العين، نوجه لهم تحيه. بصح meilleur pharmacie في احمر العين راه باين بدون منازع، وما نذكرش باش ما يصراش تفاوت ولا يصراكش عفسه. عنده فريق عمل متكامل ما شاء الله. فريق، انا نبغي pharmacie كي ندخل عنده ماشي نعطي له دراهم يعطي لي دواء، نبغي يفهمني واش راك تشرب، واش ماك تشرب، واش راك دير، واش ما راكش دير. نبغي هذاك ال pharmacie عنده فريق عمل متكامل ما شاء الله. تعاملت معاه، j'ai décrit ma situation، قلت له وصلت بيا، قلت له كنا صار حتى الوحده، زوج، ثلاثه، قلت له نالي وصلت ل5. قلت له، قلت هيثم لازم تريقل ال système تاع الرقاد تاعك. قال لي واش كنت تشرب؟ قلت له كنت نشرب Isoptin. قال لي Isoptin تاع l'allergie. قال لي صح، هو يرقد ماشي مع ال pharmacie، مع فريق العمل، ما كانش pharmacie فما. صح هو يرقد Isoptin، بصح il est spécifique pour les gens اللي عندهم l'allergie. il m'a proposé هذا Somnuit. Somnuit وراه Somnuit، c'est un régulateur de sommeil à base des plantes و multivitamines، اللي فيه واحد الفيتامينات بزاف يساعدو. فيه المغنيسيوم 16% اللي يرخي لك الأعصاب تاعك، تكون مقلق ولا ما ترقدش يرخي لك الاعصاب تاعك. زيد واش فيه؟ فيه ال vitamine B12 فيه 54%، فيه vitamine B6.